إذا تشهيتِ شوكولاتة دبي اللي عاملة ضجة دابا في مواقع التواصل، وبغيتي تفرّح بها وليداتك وتفرّح بها راسك، صاوبة في الدار بأقل تكلفة وكتجي لذيذة. عاملة الطريقة ديالي ساهلة ماهلة، يعني ما تعذبكم ما والو. بالنسبة للعجين ديال الكنافة، أنا شريته من ألكامبو هنايا في إسبانيا، موجود بزاف ألكامبو، كيتباع ب4 وشي حاجة، المهم ما وصلش ل5 €. الباكية هادي فيها نُص كيلو، ولكن تبارك الله كتخرّج بزاف لأن كتجي هكدا مجمدة مضغوطة. داك الشي ملي كتفتحوها وكتعملوا لها الزبدة كتخرج لك واحد الكمية كبيرة، تقدروا تعملوا واحد صينية كبيرة ديال الكنافة ولا ديال اش ما بغيتو. وأنا استعملت منها واحد الجزء بسيط، حمّرته بحال اللي كتشوفوا معايا في الزبدة. كيدي واحد شوية د الوقت تعملوه في المقلة ولا تدخلوه للفران إذا بغيتو. كنتم مزروبين ترشوه بشوية ديال الزيت وتدخلوه للفران، ولكن ردوا البال دغيا كتحمر في الفران. في المقلة كتدي الوقت، ولكن الفران دغيا كتحمر. أنا عملتها هكدا في المقلاة مع شوية ديال الزبدة، وبقيت كنحرك حتى خدات ديك اللون الذهبي بحال اللي قلت لكم كدّي الوقت صراحة الله، ولكن شوية بشوية باش ما تعجّلكمش، وفي نفس الوقت ديك الزبدة كتشربها وكتجي غزالة. تقدروا تصاوبوها حتى في التحليات. بالنسبة للتحلية ديال أنا صوبت بها اللي بقى لي، عدّلت به واحد التحلية ديال كنعدلوها بحال المهلبية وكتجي فوق منها هادي وكتدخلها النبيرة تبرد، كتجي واعرة صراحة الله ولذيذة. ديك القرمشة ديال عجين الكنافة مع ديك المهلبية كتجي واعرة، تحلية لذيذة صراحة الله. وتقدروا تعملوها بحال اللي قلت لكم دابا الشوكولا، بحال اللي كنقولوا شوكولا دبي. جربوها. بالنسبة أنا باش نعملش فيها الكريمة ديال الفستق، ما جبرتهاش صراحة الله، ولكن كانت كتباع في ميركادونا، ولكن عندنا هو ما جبرتهاش، وفي ليدل ما جبرتهاش، ولكن هاستعمل واحد المكون آخر. يعني بحال قلت لكم أنا نعملها بطريقتي، المهم هي ديك القرمشة والنتيجة النهائية. هنا غنبقى نحمّر هاد الكنافة ونبقى نحرّك فيها إلا حتى تاخد لي اللون الذهبي اللي كيخصني أنا وديك القرمشة المطلوبة، وديك الساعة ندوزو للطريقة ديال التحضير. ساهلة ماهلة وبطريقة مختلفة وسهلة، وتقدروا تعدلوها مع وليداتكم وتفرحوهم بها وتجربوها حتى نتوما. هنا عندي هاد الكؤوس هادو ديال الcupcake كنت شريتهم من Shein، عندهم حتى الخطاوة ديالهم، وقلت علاش لا اللي ما نستعملهمش. شريت الشوكولا تا هو شريته من الكامبو، شوكولا خاص ديال الحلويات بحال اللي كتشوفوا معايا الأسود، وشريت آخر أبيض هو كتشوفوا ولادي كيعجبهم الشوكولا الأبيض. يعني أنا باش نوّع نعمل فيها شوكولا أبيض والأسود. وهنا باش نعمل فيها هاد الحليب المركّز. جات لذيذة به صراحة الله. وعندي هنايا هاد اللون هذا ديال فيه الروح ديال البيستاش، باش نعملو مع هاد الحليب المركّز، ومش تعطيه بحال النكهة ديال البيستاش، غتجي مزيونة بزاف بحال اللي كتشوفوا معايا. هنايا بديت كنخلّط الكنافة ديالي من بعد ما تحمّرت مزيان، وباش نزيد لها ديك روح البيستاج الحليب المركّز المُحلّى. جات لذيذة وتقدروا تاكلوها هكذا ولا تعملوها كويرات وتسيسوها في الشوكولات. صراحة الله تقدروا تعملوا بها بزاف ديال الطرق لذيذة، أنا شُفت بزاف ديال الطرق ديالها. هنا ديك الكؤوس عملت فيهم شوية ديال الشوكولا وخليتهم تدمج مزيان، ومن بعد باش نعمل فوق منهم ديك الحشوة ونزيدهم الشوكولا وندخلها المجمد حتى تبرد مزيان، ومن بعد ساهلة باش كتجوز بحال اللي كتشوفوا معايا، وكيجيو أقراص مدورين كل واحد ياخد ديالو. هكذا ساهلة ماهلة. صراحة الله فكرة زوينة تقدروا تعملوها حتى ملي يجيو عندكم الضيوف، كل واحد ياخد الطرف ديالو، كاين اللي بالشوكولا الأبيض وكاين اللي بالشوكولا الأسود. جات صراحة الله لذيذة ومزيونة، وولادي عجباتهم بزاف كلاوها كاملة. نتمنى تكون عجبتكم والنتيجة والطريقة السهلة الماهلة، يعني ما كتديش حتى بزاف د الوقت، تقدروا تعملوها هكذا. جات ديك القرمشة فيها وديك المذاق ديال البيستاج ومع ديك الكنافة اللي مقرمشة، صراحة الله جات لذيذة، عجبتني. كنتمنى حتى نتوما تكون عجبتكم هكذا فردية، وتجربوها بالطريقة ديالي وتردوا عليا الخبر، لأنها فعلًا سهلة ماهلة ما كتديش حتى بزاف ديال الوقت، والنتيجة كانت مرضية. أنا عجبتني هكذا فردية. تقدروا أي قوالب حتى القوالب ديال السيليكون إذا عندكم تعملوهم فيها، كتجي مزيونة وكتجي لذيذة. المهم هي ديك الحشوة اللي لداخل تقدروا تعدلوهم كواري هكذا وتعملوهم تسيسوهم في الشوكولاتة وتعملوهم في الكويختات كذلك. يعني بزاف ديال الأفكار تقدروا تخرجوها من هاد الحلوى هادي. نتمنى تكون عجبتكم النتيجة وتجربوها حتى نتوما، وإن شاء الله إلى عمل قادم إن شاء الله.